بصراحة كده اللي حصل في ماتش الأهلي والترجي النهاردة صعب يتفهم، يعني مش مجرد خسارة، دي مباراة فيها تفاصيل كتير تخليك تقف وتسأل هو الأهلي كان عايز يكسب الماتش ده ازاي؟ لكن قبل ما ندخل في التفاصيل أنا أحمد ودي قناة المشاغف، احنا هنا بنفهم الكورة مش بس بنتفرج عليها، ويلا بينا ندخل في التحليل على السريع ومش هاخد من وقتك حاجة. خلينا نبدأ بالشوط الأول. الأهلي في الشوط الأول كان عنده استحواذ، لكن الاستحواذ ده كان سلبي جدا. يعني إيه؟ يعني معاك الكورة بس مش بتعمل بيها حاجة، تسديدات كلها في نص الجول، قرارات سهلة للحارس، مفيش خطورة حقيقية، وحارس الترجي تقريبا خارج من الشوط الأول وهو مرتاح جدا. يعني بصراحة مفيش اختبار حقيقي اتعرض له. ده بقى يخلينا نسأل سؤال مهم، هل الأهلي فعلا كان بيحاول يسجل ولا مجرد بيخلص هجمات وخلاص؟ لكن خلينا بقى نروح للشوط الثاني، لأن هنا حصل التحول الحقيقي في المباراة. الترجي قرر يرفع خطوط الضغط، ضغط عالي وتنظيم وحضور بدني واضح، وفي المقابل الأهلي كان شكله صعب جدا، فريق مش عارف يخرج بالكورة، مش مرة مش اتنين، ربع ساعة كاملة تقريبا الأهلي مش قادر يطلع بكرة واحدة منظمة. لو اللقطة دي شفتها كتير في ماتشات الأهلي الفترة ديت يبقى أنت مركز كويس، ودي مش مشكلة ماتش واحد، دي مشكلة متكررة. طيب هنا بقى السؤال الأهم، فين الحلول؟ فين ردة فعل المدرب؟ سروب كان قدامه خيارات واضحة، لكن اللي حصل إن المدرب واقف يتفرج والفريق تحت الضغط لحد ما الهدف جه، والهدف ده كان متوقع جدا، لأنك لما تفضل تحت ضغط بالشكل ده طبيعي تستقبل هدف، والأصعب من الهدف إنك بتستقبل الهدف ده في القاهرة وقدام نفس الفريق اللي قدرت تحافظ قدامه على تاريخ معين. لكن النهارده التاريخ ده اتكسر. طيب هل المشكلة في الماتش بس ولا المشكلة أكبر من كده؟ خلينا نبص على الصورة الكبيرة. الأهلي غير 3 مدربين في سنة واحدة، وده في حد ذاته كفيل يخلي أي فريق يفقد الاستقرار. تمشي مهاجم زي وسام أبو علي وما تجيبش بديل حقيقي، تجيب لاعب زي زيزو في مركز مش محتاجه أصلا، وتأثر على توازن الفريق. قرارات كتير، لكن السؤال قد إيه قرار فيهم كان صح؟ لأن اللي واضح دلوقتي إن الفريق بيعاني مش بس فنيا، لا كمان في الشخصية. اللعيبة في الملعب مش باين عليها انها قادرة ترجع في النتيجة، مش باين عليها انها قادرة تغير الماتش، ودي اخطر حاجة في اي فريق كبير، لان الفريق الكبير مش لازم يكون افضل فنيا طول الوقت، لكن لازم يكون عنده شخصية، والنهاردة الشخصية دي كانت غايبة. فلو هتكلم بصراحة الخسارة دي ممكن تكون نتيجة طبيعية جدا للموسم ده كله، موسم فيه قرارات غريبة، عدم استقرار واختيارات مش واضحة، فالنهاية كانت بالشكل ده. ودلوقتي بقى عايز أعرف رأيكم، هل المشكلة في اللعيبة ولا المدرب ولا الإدارة ولا شايفين إنهم كلهم جزء من المشكلة؟ اكتب لي رأيك في الكومنتات. كان معاكم أحمد من قناة المشاهد، وإحنا هنا بنفهم الكورة مش بس بنتفرج عليها.